سلام الله عليكم العشرين. اليوم نبداو عاوتاني قصة جديدة، رحلة جديدة غادي نسافرو فيها الجميع. لكن قبل ما نبداو هاد القصة بغيتكم تركزوا فيها مزيان، حيت فيها بزاف ديال الاحداث. ولا بغيتو ديروا مع المزيان كيف العادة ديروا شي تعليق زوين وشاركوا الفيديو مع اصحابكم باش تكبر الكليكه ونزيدوا بالكريسه لقدام. كيف ما كتعرفوا انا ما كنجيبش لكم قصص القتل اللي هي عادي، كنجيب لكم القصص القتل اللي خاص ضروري يكون فيها شي حاجه غريب ومميز يستحق نكتب عليه وتسمعوه حتى نتوما وتستمتعوا به. اليوم غادي نعاود لكم قصه اللي هي جوج قصص في قصه واحده، وهاد القصص من اسيا وكيتشابهوا في الاحداث ديالهم. نبداو بالقصه الاولى، وهاد القصه وقعت في الهند بالضبط كارال. كيقولوا كاينه تماك واحد السيده سميتها توماس، كتصاوب واحد الطبق مشهور عندهم تماك في الهند سميتو بيرياني. كيقولوا بكثرة ما كتقنو تاكل عليه صباعك. وهاد توماس مزوجة من 2002 وراجلها عنده الفيرمات وبقع ارضيه وحوانت. المهم السيد لاباس عليه، ومرتو بغات تصفيها ليه وتهنى منه وتدي ديك الاملاك. لكن سمع القصه باش تعرف الطريقه اللي دارت باش تهنى منه، تخليك تستغرب. هاد السيده من 2002 حتى ل 2018 وهي جالسه كتخطط 16 عام وهي كتخطط. عباد الله شنو دارت؟ قتلات اولا عكوزتها هي الاولى، دارت ليها السم في الماكله وقتلاتها بحكم هما ساكنين في الجبل ما تقوش بسبب موتها، وقالوا ما تموتها الطبيعيه وحتى واحد ماشك. من بعد في 2008 سمات ثاني بين راجلها ومات حتى هو، قالوا عليه مات موتة طبيعية وحتى واحد ماشك باش يربط بين الأحداث. هادي مات في 2002 وهذا في 2008، مدة بيناتهم وكتبان الواقعة طبيعية. دازت 3 سنين ثاني في عام 2011 حطت سم ثاني في الماكلة لراجلها، لكن قبل ما تقتلو معروفة عليها طيابة، وراجلها ديما كيدلعها ويقول لها انتي شاف، انتي احسن طباخه في العالم. المهم كيدلعها وهي فرحانه كتضحك وتغني وتشطح عليه، وهي واحد الفعامه منها جوج كتعرف وقت المناسب اللي تصفيها لشي واحد فيهم بلا ما يعيقوا، حيت كتفرق بين الضحايا ديالها بسنوات. وزيد عليها خلات واحد الطباخ في القريه كلشي كيبغيها وكيحترمها. وبقى ليها واحد عم من الراجل عنده حقوق في الورث، ناض صفاتها ليه حتى هو سماتو دارت ليه السم في البرياني، ولحد الساعه حتى واحد ما شك فيها. دازت عامين وهي تقتل مرت داك عم الراجل، دازت تاني شي سنوات وهي تقتل تاني ولد مرت العم، ما خلات حتى واحد قريب ولا اي واحد عنده الحق في الورث. وفي الاخر تزوجات واحد السيد سميتو ساجو، وتساجو ولد عم راجلها. وتقولوا علاش تزوجات بيه وما قتلاتوش؟ غنقول لكم غير تبعوا معايا القصه، حيت هو لاباس عليه وعنده املاك بزاف، وقالت ارا نتزوج به باش نكون الوارثه الشرعيه ديالو ومن بعد نصفيها ليه. ايوا من بعد تزوجوا، وهاد ساجو واخا مزوج بيها ما مرتاحش ليها وشاك في شي حاجه ما هياش، ولكن هاد الحاجه ما عرفهاش وبقى كيربط في الاحداث. واحد النهار لقى بلي كاع هادو اللي ماتوا حضرات ليهم هاد توماس وكانت معاهم في بلاصه فين ماتوا. ايوا خونا ما بقاش كيديه الناس وكيبقى يفكر ديما. واحد النهار قرر يمشي للشرطه القضائيه بلا خبارها، وقال لهم انا شاك في هادو اللي ماتوا مقتولين، بغيت ندير تحليل ليهم ونعرف باش ماتوا. ايوا من بعد الشريح الطبي تبين اغلبهم ماتوا بتسمم، وهي دير ليها الطران في الراس حيت السيد ذكي. كيفاش بلان هادي؟ شحال من واحد مات بتسمم وهو معاها في الدار وهي لا؟ ولا السيد خايف على عمرو؟ مشى قصد مرتو وقال لي هادشي غريب، علاش نتي ما متيش بتسمم؟ والسيده هي تنقز من بلاصتها قالت لي شنو كتقصد بهادشي زعما؟ قال لي بلا ما تخلعي غير كنستفسر باغي نطمئن عليك. المهم السيد دخلو الشك وبقى كيراقبها كل نهار
ورد مع البال في أي لحظة. سير الأيام وجا الأيام، واحد النهار قالت لي هاد الليلة غادي نقاد ليك واحد العشاء رومانسي. قال لي عشاء رومانسي؟ هو كيضحك حاس بيها. قالت لي شنو بيك؟ هو يقول لي والو، غير ما فهمتش هاد الليلة الرومانسية. قالت لي أنا مرتك وانت راجلي وبغيت نفرح معاك هاد الليلة وندير شي عشاء ناضي. السيد وافق، وهاد الليلة هادي قال يمكن تكون ليلتين الاخرى. المهم بقى مراقبها وهي كطيب وتغني وتشطح فرحانة، وهي واحد شوية جبدات واحد القراب تخبية وهي كتشوف واش ما كاينش شي حد. هو غير شاف داك الديكور ضربها بجريه وعلق ديريكت لعند البوليس، وقال لهم انا بغيت نبلغ مرتي. عمي مات ومرت عمي مات، ولد عمي مات، وانا مرتي مات، وبا مات، امي ماتت، كلشي مات الا هاد المرض توماس. وانا شاك في شي حاجه ماشي هي هاديك، وانا شتها اليوم حطات شي حاجه في شكل في الماكله، وراه عندي قبل تقرير التشريح الطبي ديال هادو اللي ذكرت ليك ماتوا بتسمم. قالوا لي البوليس واش انت متاكد من هادشي اللي كتقول؟ قال لهم انا متاكد 100% بلي حطات في الماكله شي حاجه ماشي هي هاديك. قالوا لي يمكن يكون هادوك غير العطريه. قال لهم العطريه ما كنديروهاش في الميكا، وزيد عليها جبداتها من جيبها. المهم مشاو البوليس معاه للدار، مع الدخله اللي دخل قالت لي فين كنتي؟ قال لها غير خرجت نشم شويه د الهواء على ما يوجد العشاء. البوليس كانوا موصينه في الطريق، قالوا لي الا قالت لي كل شي حاجه قول لها كولي انت الاولى، الا رفضات فتح لينا الباب ندخلو. وفعلا جلسوا يتعشاو، ويز اول ضغمه قال لها كولي مرتي انت الاولى، اللي دوقي من يدي وهي ترفض. هو يقول لها كولي علاش ما بغيتيش تاكلي؟ راه الا ما كليتيش ما غاديش ناكل حتى انا. والو ما بغاتش. واحد شويه يقول لي واخا ارا طبسي لك انت انا نعطيك ديالي. ما بغاتش. صافي هنا تاكد وناض فتح الباب، مع الفتحه اللي فتحها كيتفاجئ بالبوليس دخلوا عليهم، شدوها من طاوها وقالوا لي انت متهمه، درتي السم لراجلك في الماكله وهزوها للبيرو د البوليس هي وديك الماكله. ومن بعد التحقيق اعترفت اليوم بكل شيء وحكموا عليها بالاعدام. وفي الحالة الثانية اللي معنا حتى هي من آسيا، في باكستان وبالضبط في إقليم بنجاب. واحد البنت زوجات بواحد من ولاد عمها بزز منها، وهي كتبغي واحد ولد عمها الآخر، وهداك ولد عمها اللي كتبغي هو ما كيبغيهاش وباغي يتفك منها، وعندهم شي تقاليد وعادات تماك. اللي تقدم لشي بنت الأول هو اللي يتزوج بها. مشى داك اللي كتبغي وكلا دماغ الولد الآخر وقنعوها حتى تزوج بها. ايوا اسيا دي السيده ما تسرطاش ليها وبقى فيها الحال بزاف، وحقدات على هذا اللي تزوجات به واخا هكاك ما بيناتش ليه. ايوا بقات كتفكر كيفاش تفك منه. في الاول قالت نمشي لدار با ومن بعد نطلب الطلاق، ولقات بلي العائله ما غاديش يبغيو ولا يرضاو، غير يهينوا فيها. وقالت اش ندير ما ندير، خاصني نتفك منه في مره ونورثو من الفوق. وهاد الزوجة عايشة هي وراجلها ومين راجلها. واحد النهار طيبات ليه الحليب ودارت فيه السم الفيران وكثرت من السم، قالت غير يشرب اول جغمه يموت. مع هو كيبغي الحليب بزاف، كان راجع من الخدمه وتعرضت ليه بواحد الابتسامه والسيده فرحانه وتعنق فيه، وقالت ليه واش لك واحد الحليب من داكشي اللي كتبغي؟ ويقول لي والله هاد النهار ما تشهيتوش، خليه حتى من بعد. قالت لي على الاقل شرب غير كاس واحد. قال لي لا ما فياش. صافي خلاتو على خاطرو. مشات خدات داك الحليب، قالت نحطوه في الثلاجه وقت ما يبغي نجيبوه ليه. لكن شنو وقع هنا؟ في ديك الليله عكوزتها ماي راجلها كانوا جايين عندهم شي ضياف، وقررت هي اللي طيب ليهم داك العشاء. بالفعل طيبات العشاء وهي تقول ارا نصاوب ليهم شي عصير يبردوا بيه على ما يوصل العشاء. ومشات ديريكت عزات داك الحليب اللي في الثلاجه حيت لقاتو واجد وبارد، وصايبات العصير وجات فرقاتو على 27 ضيف من بينهم ولدها براسو والعكوزه. ايوا هما كيهضروا كيشربوا مقصرين، لحظات كتشوف الصالون كله كيتوجع وكيتقطع وكيموتوا الواحد بالواحد حتى تفناو كاملين بيهم. وهي بالخلعه بقات كتغوت،
سموها الجيران جاو عيطوا للبوليس، داروا التحقيق ديالهم، واول واحد يشكو فيه طبعا هو الشخص اللي عايش معاهم في هاد الدار. هزو اختنا ركبوها وداوها معاهم، وهي ما قدرش تصبر وتوقعت تقتل هاد الناس كاملين، واعترفت ليهم والله ما كان قصدي نقتل هاد الناس كاملين، انا كانت نيتي نقتل راجلي بوحدو، لكن عكوزتي تسببات في قتل الناس ابرياء، واخا نجحت الخطه ديالي ومات راجلي. قالوا لي مزيان هي كنتي عارفه بلي عكوزتك دار داك الحليب في العصير، داكشي علاش ما شربتيش انتي؟ قالت لهم والله ما كنت عارفه، اصلا كنت مقلقه من عكوزتي، وفاش جاو الضياف تعمدت نجلس في بيتي وما نعاونهاش، نخليها طيب كلشي على راسها، داكشي علاش ما شربتش منه. المهم حتى هي حكموا عليها بالاعدام. والى هنا تنتهي حلقتنا مستمعينا الكرام، الى الحلقه المقبله ان شاء الله. نتمنى انكم استمتعتوا بهذه الحلقه، وما تبخلوش عليا بتشجيعكم. كان معكم اخوكم المختار.